اقول لك انت يا كلب من الكلب ابو رضوان، البارحة قمت تغلط، غلطت على الكتايب، على الحشد الشعبي. تقول لي ليش تحكي على السياسيين؟ انت واحد من عندهم، نشال، حرامي، المستفاد، داعش الكلب. احنا بدنا نحكي على السياسيين هذول الحراميه. اي واحد ما يأيد حشد الشعبي هذا كلب من الكلب. مع احتراماتي، انتم ما يجي وياكم واحد يحترمكم. حذاء حشد الشعبي وكتائب امام علي تاج راسك وراس منو خلفك. زين، اي نعم، احنا المسيحيين ويا الشيعه، خلي كل الناس تعرف. تغلط تقول لي سياسيين اشرف من هذول، وهذول ميليشيات، وهذول هيجي، واني باوروبا. واذا اشوف اني، شوف، اني من نفسه، اني بالموسكيز هنا centro. الله يطيح حظك، انت شريف؟ لك والله العظيم كتاب امام علي شراره. تعرف شنو شراره؟ تعرف شنو شراره؟ يطيح حظك وحظ اهلك. لك انتم سياسيين، احنا نعرف السياسي. اني السياسيين شرفاء ويا الحشد الشعبي تاج راس. السياسيين اللي ما يأيد حشد شعبي، السياسي الحرامي، البواقين، اكو سياسيين مخافتهم يخافون. زين، احنا شو نريد؟ احنا نريد نعيش بسلام يا كلب ابو رضوان، لك كلب ابن الكلب. انت من وين؟ بدك تكتب تعاليق بالصفحه، احنا نقدر نجاوبك. بدك تكتب انتو هيجي وانتو ايرانيين وانتو هيجي بالصفحه الكتايب بابليون، احنا قمنا مسحنا التعليق. ليش؟ الحيوان لو تحكي وياه يفتهم ما يفتهم. انت حيوان ولا حيوان اشرف من عندك ومن عند منو خلفوك. وحذاء الحشد الشعبي وكتايب امام علي وكتايب سرايا فوق راسك وراس منو خلفوك. نعم، احنا نحكي على السياسيين. طبق مرة انت وكل سياسي حرامي بواق اللي ما يحب شعبه، اللي ما يأيد حشد الشعبي. احنا نعم مسيحيين نفتخر ويا حشد الشعبي. انت تقول انتم كنتوا ويا صدام، ما اعرف شنو. الشعب العراقي كله كان ويا الطاغية صدام كلب، كله غصبا عليهم، غصبا عليهم كانوا كله ويا مخافتهم. مو المسيحيين، كافة الطوائف. بس شنو وين طلعوا بالاخير؟ طلعوا من حفرة. تقول الميليشيات الشيعية هي من اذت المسيحيين، ولا ما احب احكي، اقول لك الشيعية احفاد الجون، احنا اللي عرفنا الطريق الحق والشجاعة من احفاد الجون. هاي خلي ببالك. ما علي يعني من غير، كل واحد عنده راي، بس احنا اخويا بدون شيعة احنا ما نتنفس. يلا ارتحيت؟ انت بعثي كلب كلب وفتنة. بالصفحه مالتك صوره صدام، ومخلي صوره طارق عزيز، ومخلي صوره هذول الحثاله. كتاب امام علي تاج راسك راس من خلفوك، سيد مقتدى الصدر علم العراق، والاخوان الشيعة علم العراق. انا ما اقدر اتنفس، والمسيحيين بدون نسمع من اخوان الشيعة نشوفهم او اي شيء ما كان. الشيعة هنا تصبيك ومنو خلفك ومنو دي ايدك، وكل البعثيين ما احسبهم بالنعال. احنا كتائب بابليون، فيينا بنمسا، موسكي هاي center تعرفها من نمسا مشهور. نقول لك تصبيق ابو رضوان. شنو ابو رضوان؟ رضوان قندره. لو كتائب امام علي، الله بالمسيح، بالانجيل، بالقران وعلي اقول افتخر اذا ما دسنا براسكم. والسيد مقتدى الصدر تاج راسك يا كلب يا حيوان. قمت تغلط بالصفحه وقمت تحكي علينا، تقول انتم هيجي هيجي. ايه، احنا ويا جيش المهدي. ايه، انا ويا كتائب امام علي افتخر، افتخر انا احفاد جون، افتخر. تصبيق تصبيق ما يهمنا، بس ندوس براسكم يا بعثين شلون دسناكم. زين، تحياتي لكتائب امام علي وتاج الراس، واحنا علامتنا انتصار والموت للبعثيه والسياسيين الحرامية. واقول لك رضوان، ما اقول لك ابو رضوان مو ابو زمال، اقول لك حاشا الحضور الطيبين، اقول لك تصبيق وكل سياسي حرامي اللي ما يأيد الحشد الشعبي. احنا مخلينا هيك، سياسي ما يأيد الحشد الشعبي هذا الانسان زنديق. تحياتي غدير سندي من فيينا. الموت لك يا رضوان، الله يطيح حظك وحظ منو جابك. ما اغلط على اهلك، انا احترم اهلك. انت ساقط بعثي، تصبيك بطارق عزيز وصدام حسين، كلب حيوان.